Salam alaikum, شرحتكم كامل لاباس. اليوم جبت لكم une bonne recette de pain pour tacos. Ce qui est super avec cette recette, c'est que le pain ما ينشفش يقعد طري, même qui يقعد. On peut le consommer salé ou sucré pour le goûter des enfants par exemple. Alors sans plus tarder, mettez vos tabliers et c'est parti. كيما مداري كامل المقادير تاع الوصفه تاع اليوم يكونوا مكتوبين تحت لا فيديو في لا بار دانفو. ما تنسوش تحطوا بوطله. Dans un bol حطيت 3 كيلات نتاع الفارينة. الكيلات تاعي ترفد 240 مليلتر. زدت عليها مغرفة قهوة نتاع الملح ومغرفة قهوة تاع الخميرة تاع الحلويات يعني لا لوفور شيميك. نضيفو دوكا 4 كاس نتاع الزيت ونخلطو بلا سباتول بهذا الشكل حتى نحسو باللي الزيت اندمجت شويه مع الفارينة. ودوكا نضيفو كاس ماء سخون. الماء لازم يكون سخون، ماشي مشرط يكون يغلي ولكن يكون اكثر من دافي. نحركوا هاد المكونات بلا سباتول مع الاول باسكو ما تنسوش باللي الماء راهو سخون، دونك تقدروا تحرقوا لوحدكم. كي نشوفوا باللي اون بول تبدا تشكل لنا نبداو نعجنوه بيدينا. هنايا لو بوت تاعنا سي با نعجنوا العجينه، سي جوست نلموها مليح. هنا كيما راكم تشوفوا لو بول تاعي راهو نقي كامل الفارينه دخلت. اذا حسيتوا بلي مخصوصه شويه ماء ولا شويه فارينه سا ديبون، زيدوا لها حسب الرغبه. حطيتها فوق لو بلان دو طرافاي وبديت نلم فيها بيديا. هنايا سا برون كلكو سكوند، لموها غير شويه بيديكم باش تاكدوا بلي ما قعدتش فارينه ما دخلتش داخل العجينه. مور ما لميتها نحطها دون دو بابيي فيلم ونخليها تريح لي لمده 5 حتى 10 دقائق. مور ما ريحيت لي العجينه تاعي نحيها من الفيلم اليمونتير. كيما راكم تشوفوا الغرا هذاك يفا سو ديتوندر، لا بات فا سو ديتوندر وهكذا تكون بوكو بلو فاسيل ا ترافايي. قسمت العجينه على نص، كل نص قسمته على نص وكل نص قسمته على نص، دونك عندي 8. هاد لا بات راهي حتخرج لنا 8 بان تاكوس يكونوا لا طاي تاعهم موين. تقدروا ديروا باغ اكزومبل 6 لي بول ويجيكم دو بان تاكوس شويه كبير كيما اللي يتباع برا. درت لي بول تاعي جو لي زي ان بو ابلاتي بيدي كيما شفتوا في لا فيديو، غطيتهم بالفيلم اليمونتير سي تري امبورطون وحطيت فوقهم اون سيرفييت مقريه. ما بيد لي بول تاعي يريحوا لي 5 حتى 10 دقائق، رحت حطيت المقله فوق النار تسخن لي على نار هاديه باش تسخن لي مليح. عاود وليت لي بول تاعي مور ما كانوا يريحوا لي شويه ودوكا نحلوهم بالحلال. في هذه المرحله اذا حسيتوا بلي لاباط تاعكم راهي تلصق لكم بزاف فوق لو بلان دو طرافاي تقدروا تستعملوا رشه تاع الفارينه، مي ما تكثروش بزاف باسكو تتحرق لكم ومن بعد كي تدوهم يطيبوا لكم فوق المقله. تقدروا تستعملوا يديكم بهذا الشكل باش فوزي تيغي لاباط من تحت هكذايا يولي عندكم ان رون بارفي. الدويره تاعكم تجيكم شابه، لو بان تاكوس يجيكم شباب. نحطوا لو بان تاكوس يطيب لنا فوق المقله، النار تكون موين ماشي قويه بزاف ونقعدوا غير ندوروا فيه، غير نشوفوا بلي بداو يخرجوا لنا فقاعات نقلبوها. يعني انفيرون شاك 20 à 30 سكوند نقلبوا العجينه ونقعدوا غير نقلبوا ونخليوها 20 30 سكوند اكسيتيرا اكسيتيرا. وقتاش نعرفوا باللي لو بان تاكوس تاعنا وجد، سي لازم يقعد لنا ابيض وهادوك لي بوتيت بول كيما راكم تشوفوا في لا فيديو يحمروا لنا شويه ان دوري كلير. دونك لو بان تاكوس ما لازمش طيبوه بزاف سينو يقدر يبسلكم من بعدا. دونك طيبوه حتى جوست يولي لا كولور تاعو اوباك يبان بلي طاب ويجيكم هذوك الفقاعات ان بو دوري. غير نحو لو بان تاكوس من المقله نحطوه ديريكتومون دون اون سيرفييت بروبر ونغطيو عليه. pour bien conserver le pain tacos يقعد لنا طري وفريشك ميم لو كان يبات. تقدروا ديروا كيما درت انايا، نحطوه دون اون سيرفييت ونحطو ان بو دو بابي فيلم من الفوق كيما شفتوا في لا فيديو ونلفوه داخل لا سيرفييت بروبر. نقدروا حتى نحطوا هاد لا سيرفييت داخل ان ساشي هكذايا، سي سور كو يقعدوا لنا طريين حتى لو كان يبان لكم ليله لو لوندوما يقعد فريشك كيما راكم تشوفوا في لا فيديو. et comme promis هاد لو بان يتلوى كوم اون كريب، il est très très tendre مليح يوالم بزاف. نديرو لي ساندويتش pour les tacos, pour les fajitas à la maison. Le goût تاعو il est parfait, il est magnifique honnêtement. et كيما راكم تشوفوا عوجتو جعلتو dans tous les sens ما صرالو والو. ce qui est magnifique تاني c'est que
on peut l'utiliser pour les goûters des enfants avec un peu de pâte à tartiner, un peu de fromage. Les enfants يموتوا على هاد الحاجات. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، نتمنى تجربوها وتنجحوا فيها ان شاء الله. إذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما تنسوش تخلوا un like la vidéo, partagez la vidéo avec vos amis et votre famille. ان شاء الله vous passez une excellente journée. إذا عندكم des questions خليوهم لي تحت la vidéo, je vais vous répondre ان شاء الله. Et à une prochaine recette ان شاء الله.